السلام عليكم. غادي نوريكم في هذه لا ديمونستراسيون كيفاش نكريو واحد لونسومبل ديال لي زيتيليزاتور في اكتيف دايركتوري. واحد لا كرياسيون دي زيتيليزاتور اون ماس. كيف كتعرفوا كيكون عندنا مشكل شي بعض المرات مثلا او نيفو ديال واحد لورغانيزم ولا في اون ادمنستراسيون تيكون عندنا بليزيور يوتيليزاتور. باش نكريو بور شاكان سون كونت مع كاع لي زانفورماسيون اللي خصنا نحطو على كل utilisateur. Il vaut mieux créer هاد l'ensemble ديال les utilisateurs qu'on a besoin à l'aide ديال واحد لو فيشي CSV اللي كيسمح لينا باش نقدروا نكريو في كاع داك l'ensemble ديال les utilisateurs à la fois en utilisant bien sûr واحد لو سكريبت بالباورشيل. اول حاجه غنديروا لا بريباراسيون ديال لو فيشي ديال CSV ديالنا. اول حاجه ديجا جو زي بريباري واحد لو فيشي سي اس في واحد لو سكريبت ديال باور شيل. غادي نشوفوا واحد شنو لي كومبوزون ديال هاد لو فيشي. فوالا اول حاجه هادو اللي ديما اللي تيبداو بالدياز كيكونوا سو فورم ديال دي كومونتير. هادو سي امبورتي لو موديول اكتيف دايركتوري. اون فوا تنحلوا الباور شيل اي اس او ضروري كنديروا امبورت موديول اكتيف دايركتوري باش كيقدر يوتيليزي هذا الموديول باش يدير لنا لامبورطاسيون ديال لي دوني من واحد لو فيشي سي اس في. ستوكي لي دوني دو فيشي adduser.csv dans les variables de adduser. هذا انا غادي نسمي utilisateur. il vaut mieux ان نسمي utilisateur. هذا سيت ان كومونتير غنسمي utilisateur او لا بليتو غادي نسمي هذا. غندير في الاد يوزر. في هاد لا فاريابل هذه اللي غادي نكريها سي اد يوزر. داكوغ سي اد يوزر. غنديكلاري واحد لا فاريابل هنا اد يوزرز. كنديرو يساوي امبورت سي اس في يعني الفورما ديال الفيشي يكون سي اس في. انا غنحطو في لو شومان سي دو بوين utilisateur بوين سي اس في تيري ديليميتر. سا فو دير لا سيباراسيون بين لي كولون كيفاش غتكون او لا بين لي شون كيفاش غتكون. يكون هنا بوين فيرغول. هذه تيري انكودين يو تي اف 8. بغيتو تزيدوها ما بغيتوش تزيدوها سي با غاف. انا نقدر نحيدها كاع سي با لا بين. فوالا نخليها بحال هكا. جو في enregistrer. Alors, boucler chaque ligne contenant les détails de l'utilisateur dans le fichier CSV. غنديرو هنا واحد البوكل for each user in add users. هذا utilisateur bien sûr غناخدو هاد لا فاريابل من الفيشي ديالنا وكنحطو نستوكيو في هاد لا فاريابل هادي add users. هنايا الفول نيم. شنو كيعني الفول نيم؟ غياخد لنا اليوزر بوين فيرست نيم. غياخد ديك لا كولون اللي سميتها فيرست نيم في الفيشي ديال سي اس في. شنو غادي يدير لنا تاني لاست نيم. فول نيم غيعطيه الفيرست نيم زائد اللاست نيم. والاي بي ان غيكون فيه اليوزر بوين يوزر نيم ديالو ارobas لو دومين. لو دومين هنا درنا ان فاريابل دو ديكلاراسيون ديال الدومين اللي هو في لوكا ديالي اس دي ار نادو بوين لوكال. هنا if get add user تيري فلتر sum account name equal user.username. right warning. هنا كنديروا واحد لا كونديسيون. الا كان ديجا l'utilisateur equal كاين ديجا existe. l'utilisateur avec le nom غيعطينا اليوزر نيم ديالو ديجا existe dans l'active directory. ça veut dire قبل من نكريو واحد utilisateur كيمشي كيدير واحد لو تيست على لا باز دوني ديال l'active directory باش كيشوف واش l'utilisateur est déjà existant ou non. عاد as if هنا is null. الا كانت السترينغ هذه is null empty ديال الباسورد. رايت warning لو مود باس pour user.username اي نول او فيد. الا كان المود باس خليناه خاوي ما حطينا حتى شي حاجه في المود باس غيعطينا هذا الميساج المود باس اي نول او لا الي فيد. else if الا كان اليوزر نيم لا تاي ديالو length greater than 19 يعني تكون اكبر من 19 يعطينا واحد الميساج ديغور. لو يوزر نيم اللي غيعطينا لو نون ديالو بيان سور غيخدم فيشي سي اس في اي تري لونغ ا ديباسي 20 كاركتير. عندنا ثلاثه دي كونديسيون. سوا ليتيزاتور il existe déjà غيعطينا لو ميساج ديغور. الا كان عندنا لو مود باس خاوي غيعطينا ميساج ديغور. ولا كان عندنا لا تاي ديال اليوزر نيم كبر من 19 كريتر ديال 19 اولا كتساوي 20 هنا غيعطينا الميساج ديغور. هنا غنمشيو else try new add user. هنا غنديروا لا كوموند ديال لاجو ديال ليتيزاتور. هنا سم اكونت نيم يعطينا اليوزر بوين يوزر نيم. لو نون ديتيزاتور ديالو هو هذا. غيخدم فيشي سي اس في اللي ديكلارا في لا فاريابل يوزر وغياخد لو شون يوزر نيم.
هذا ال UPN donc user principal name donc هذا le nom complet. Given name donc le first name هو le nom le first name هو le nom ou le prénom en français. Le surname اللي هو le nom. Name donc le full name donc يكون فيه le prénom زائد le nom donc هذا full name اللي شفتو هذه ديكلاريناها هنا. full name فين هي full name فوالا كتساوي first name و last name بجوج. هنا display name داك سي لو نون اللي كيبان فاش كنحلو واحد لا سيسيون في الدومين دونك كيعطينا واحد display name كيطلع لنا واخا اليوزر نيم كيكون ديفيرون على الديسبلاي نيم مي الاغلبيه كيكون لو نون اي لو برينون. هنا البات اليوزر دوت او يو او لو بوين او يو او يو اللي هي unité d'organisation. او يو بالانجلي هي organization unit اللي هي unité d'organisation ça veut dire حنا غنشوف في لو دومين ديالنا اش من unité d'organisation اللي بغيتي تكريا فيها داك ليوتيليزاتور. Après, on a l'email adresse, donc user.email, donc le champ email, account password. Donc le mot de passe, donc convert to secure string le fichier user.password as plain text reference. Donc غادي يسيكوريزي لنا ولا يكريبتي لنا داك المود باس اللي حنا حطينا اون كلير. enable true ça veut dire le compte واش غيكون ديساكتيفي او لا اكتيفي دونك غيكون enable true. الا درت هنا فوز دونك لو كونط غيتكريا ديساكتيفي دونك ما يمكنليش نحل به انسيسيون في واحد لا ماشين كليونت حتى نمشي نشونجي لو ستاتيو ديالو خصو يولي enable يعني اكتيفي. change password at logon يعني واش ليوتيليزاتور الى لو دروا باش يشونجي لو مود باس ديالو في لوفيرتور د سيسيون دونك كنديرو هنايا فوز دونك il n'a pas le droit de changer son mot de passe. password never expires واش لو مود باس ça va s'expirer ou non true دونك ما عمرو غيتسالى داك المود باس دونك كيف نقدر الا درنا فولس دونك كنمشيو نشونجيو لي بارامتر باش كنعطيو باغ اكزومبل 30 جور ولا 60 جور هو لو ديلي ديال الاكسبيراسيون دو مود باس اين فوا كتوصل ديك لا دات دونك غيطلب من ليوتيليزاتور باش يشونجي لو مود باس ديالو. دونك cannot change password يعني اسكي n'a pas le droit de changer le mot de passe دونك هنا عندنا فولس ما يمكنش يشونجي مود باس. هنا right host ليوتيليزاتور هذا اللي هو first name و last name و اليوزر نيم a été créé دونك اون فوا ملي كيتيكزيكيوت هاد لو سكريبت الى هادشي كلشي داز مزيان دونك يعطينا ليوتيليزاتور a été créé و غيعطينا الفيرست نيم ديالو اللاست نيم ديالو و اليوزر نيم. كاتش الا كان عندنا لو كونترير يعني كاين ان ايرور ولا شي حاجه ما تحترماتش في لا سانتاكس ديال لو فيشي سي اس في دونك ليوتيليزاتور اللي هو الفيرست نيم ديالو اللاست نيم ديالو و اليوزر نيم ديالو n'a pas été créé. اي فان دو سكريبت دونك هذا هو لو سكريبت اللي خصني نكوبييه على في لو سيرفور ديالي وغنحطو في الباور شيل. تري بيان دونك جو فيرم هاد لو فيشي دابا نكريو لو فيشي سي اس في دونك اول حاجه غنكريو واحد فيشي اكسل خصني فيشي اكسل ضروري باش نحولو سي اس في دونك هذا غنسميوه مثلا utilisateur باغ اكزومبل سي اس في غادي ندخل ليه دونك هنا في لي شون شنو غادي ندير في هاد لي شون كاملين. الوغ اول حاجه غادي نحل الفيشي ديالي سكريبت باش نشوف نطبق هادشي اللي كاين عندي هنا. الوغ خصني ندير بعدا الفيرست نيم ندير لاست نيم الفول نيم. الفول نيم لا سيتي ان فاريابل هذه اللي ديكلاريتها هنا اي فول نيم دونك ما غاديش نزيد كولون ديال فول نيم. غادي ندير فيرست لاست وغادي ندير حتى ديسبلاي نيم راه كيساوي نفس الفول نيم. عندنا الاويو هذه وي خصني نزيدها. الايميل الباسورد حيت غياخذ ليا من يوزر بلان باسورد سيتو هادو لي بارامتر كيمشيو ديريكتومون ما كنحتاجوش نحطوهم في الفيشي سي اس في. دونك شنو غادي ندير نمشي للفيشي اكسل ديالي غادي ندير لو شون الاول غادي نسميوه فيرست نيم هذا غنسميوه لاست نيم هذا غنسميوه يوزر نيم حيت اليوزر نيم ضروري خصنا ناخذو منه هو يوزر بوين يوزر نيم. ماشي ضروري نحترموا هذا الترتيب ديال لي شون حيت هو غادي يعرف فين كاين لا كولون وغادي يمشي ياخذ منها. دونك شنو غادي نديرو هنا الاو اي اللي هي يونيتي دورغانيزاسيون. شنو بقى لنا الايميل والمود باس دونك ايميل هنا باس وورد دونك اون توتال عندنا 5 ديال لي شون. الوغ سيبوزون حنا غادي نكريو 10 ديال لي زيتيليزاتور. هاد 10 ديال لي زيتيليزاتور غنعطيوهم واحد السميه باغ اكزومبل انا غادي نسميه سي با نسميه يوزر 1 باغ اكزومبل
وهذا غنسميوه الفيرست نيم ديالو ولا خا يوزر واحد. لاست نيم ديالو نسميوه مثلا جيستيس واحد باغ اكزومبل. دونك غادي ناخذ هكا ونغوكوبي غنديرو 10 ديال لي زيتيزاتور. دونك يوزر واحد يوزر جوج وفي اللاست نيم ديالو جيستيس واحد جيستيس دو jusqu'à justice 10. داكوغ. واليوزر نيم نقدر نستعمل شي فونكسيون هنايا باغ اكزومبل يوزر نيم بغيت ندير الحرف الاول ديال الفيرست نيم بوين و لاست نيم ديال جيستيس 1. دونك هنا شنو غندير نقدر نستعمل لا كونكاتيناسيون باردون سي كونكاتيني. شنو غادي ندير غناخذ هذا الاول دونك كونكاتيني دونك غنديرو للغوش لا فونكسيون غوش ديال من ديال هادي بوين فيرغول وغنديرو شحال الحرف غياخذ لي الحرف الاول. غادي نسد لا بارونتيز بوين فيرغول غادي ندير بوين فيرغول وغادي نستعمل جوستيس هادي كامله وغادي نسد لا بارونتيز وغادي اونطري. فوالا دونك كيعطينا u.justice واحد الى ريكوبي تعطينا u.justice 2 u.justice 3 u.justice 4. دونك هذا بالنسبه حيت عندنا كاملين لي زيتيزاتور كيبداو u مي الا كانوا السميات نيشان باغ اكزومبل هنا فيرست نيم عندنا محمد هنا عمراوي. دونك شوف كيفاش غيعطينا. دونك نديرو مثلا محمد عمراوي. الوغ ريغاردي سكو مو دوني دونك غيعطيني بحال هكا m.عمراوي. دونك لا ميور ميثود باش نقدروا نكرييو اليوزر نيم ديال لي زيتيزاتور il vaut mieux نستعملوا لا بروميير لتر ديال لو برينون او لو نون ديالو كامل سيباري بار ان بوين. هنا الاو اولا الاورغانيزيشن يونيت. دونك هنا غادي نديرو غيكون عندنا او شنو غيساوي لنا او باغ اكزومبل غنمشيو للدومين ديالنا. هنا في الدومين غادي نشوف شنو هما لي زونيتي دورغانيزاسيون اللي عندنا. غنمشيو عند يوزاتور اي اورديناتور اكتيف دايركتوري. غادي تحل دابا. تعطل شويه جو سي با بوركوا. نعاودو ليه دوزيام فوا. فوالا هو تحل. دونك بوغ لي زونيتي دورغانيزاسيون هو عندي SDR نادور. دونك انا نبغي نكريي لي زيتيزاتور ديالي كامل في SDR نادور ولكن نقدر نحطهم في لي زونيتي دورغانيزاسيون هادو مي انا جو فو لي بلاسي في هاد SDR نادور يطلعوا ليا كاملين هنا. بخي نقدروا افيكتي كل ايتيزاتور ليتي دورغانيزاسيون. دونك انا جو فو فير واحد ليكزامبل سامبل نحطهم هنا مي ابخي نتوما كل واحد سبيسيفيو l'unité d'organisation فين غيمشي. باغ اكزومبل في لا سو ديريكسيون ريجيونال نادور دونك عندنا لو ديريكتور السيرفيس ديال البيدجي سيرفيس ايكيبمون سيرفيس انفورماتيك سيرفيس ريسورس ايمان وكاين عندنا سكرتاريا. دونك انا غنحطهم كامل في SDR نادور. دونك شنو غادي ندير غادي نجي لهنا دونك او يو يساوي SDR نادور. دونك اتونسيون هنا خصكم ديروهم صحيح. دونك هنا دي سي شنو هو دي سي اللي هو لو دومين ديالي شنو هو SDR نادور بوين لوكال. هذا هو لو دومين ديالي. دونك شنو غادي ندير دي سي يساوي SDR نادور بوين فيرغول دي سي يساوي لوكال. داكور جو في اونطري نتكون سيباراسيون de les points virgules. Je crois que c'est virgule mais c'est point virgule. On va tester ça parce que point virgule ما غاديش يخدم لنا. Alors que, puisque je décide de mettre des utilisateurs qui ont la même unité d'organisation, donc je vais recopier les. Pour l'email, bien sûr, c'est par exemple username arrobas le nom de domaine SDR donc tc local ou la point local. Donc je vais dire هنايا غنستعمل عاوتاني واحد la fonction عندها égal concaténer. Je vais dire le nom d'utilisateur point virgule. غادي ندير نحل لي دوبل كوت غندير ارobas جيميل سي با جيميل. المهم نقدروا نحطوا حنا جيميل اللي بغينا ونحط انايا الدومين ديالي مثلا اللي هو sdrnador.local. غادي نسد لي دوبل كوت وغادي نسد لا بارونتيز وندير اونطري. فوالا كيف كتشوفوا هو ليميل طلع ليا بحال هذا الشكل اي جوستيس واحد او sdrnador.local. جو ريكوبي وغيعطينا فوالا جوستيس 2 3 4 على حساب لي زيتيزاتور اللي عندي. بالنسبه للباسورد
باسورد نقدر نحط باغ اكزومبل نديرو كومبليكي، نستعمل واحد لا فورمول اللي بغيت انايا. باغ اكزومبل غندير نديرو كونكاتيني، وغادي ندير باغ اكزومبل دغوات ديال من، غادي ناخد دغوات ديال لاست نيم بوان فيرغول، غناخد منهم باغ اكزومبل 4 ديال الحروف، غادي نسد البارونتيز، غادي ندير حداه باغ اكزومبل مثلا نقدر ندير دياز، باغ اكزومبل بوان دانتروغاسيون دياز، غنسد لي بارونتيز، وغادي ندير باغ اكزومبل غوش، غناخد بليتو غوش، غناخد باغ اكزومبل مثلا 3، اولا ناخد من هنا باغ اكزومبل من الفيرست نيم، غناخد منه جوج د الحروف، غنسد لا بارونتيز وغنسد ان دوزيام بارونتيز ديال كونكاتيون دي اونطري. فوالا لو مود باس غيكون بحال هكا، اي سي او واحد دياز بوان ديكسكلاماسيون اولا بوان دانتروغاسيون دياز يو اس. غادي ندير غوكوبي، دونك فوالا غيطلع لي بحال هكا المود باس. اي ابخي نقدر نعطيه لكل ايتيليزاتور، نعطيه المود باس ديالو، سينو غادي نخليهم هما يشونجيو لو مود باس ا لوفيرتور ديال لا سيسيون ديالهم. دونك فوالا هذا هو لو فيشي ديالنا، دونك غيكون بحال هذا الشكل فيه كاع لي زانفورماسيون نيسيسير باش يتابليكاو بلو سكريبت ديالنا. Alors je fais enregistrer sous, المهم غندير enregistrer بعدا باش يبقى اكسل، وغندير enregistrer sous، وغنمشي نختار فيشي CSV. دونك هنا CSV سيباراتور بوين فيرغول، دونك هو هذا. غادي نسميه هنا مثلا utilisateur. خصني نسميه utilisateur علاش؟ حيت في لو فيشي سكريبت غندير اوكي بعدا وي، حيت لو فيشي سكريبت ديالي شنو السميه ديال الفيشي اللي غادي تامبورطا سي دو بوين اونتي سلاش utilisateur بوين CSV. الا مشيت درت السميه ديال الفيشي ديفيرون على هذا ما غاديش تقرا ليا منو سكريبت. الوغ كاسكو جو في فير، غادي نفيرمي دابا هاد الفيشي اكسل اونغيستري، او بلا ما ندير اونغيستري دابا حيت ديجا الي اونغيستري. سي جو روفيان هنايا، دوك غنلقى الفيشي CSV هو كاين هنا utilisateur. الا درت ليه موديفي بالنوت باد غيطلع لي بحال هكا. دونك فوالا first name, last name, username, OYO, email, password. Donc كلشي مسيباري بلي بوين فيرغول. الوغ جو فيرم هاد لو سكريبت. دابا خاصني هاد جوج لي فيشي هذا وهذا نكوبيهم على لو سيرفر. دونك ديجا جي ان دوسي بارطاجي بين لو سيرفر ولا ماشين ديالي. Alors qu'est-ce que je vais faire? Je vais aller sur le partage, dossier de partage. Donc عندي هنا licence Windows. Donc غادي نمشي عند Windows Server 2012 R2. تقدر تستعملوها في 2016 او 2019. Donc انا j'utilise Windows 2012. Voilà, je vais copier هاد لو فيشي utilisateur. فين غنحطو؟ خصني ضروري نحطو في سي. علاش؟ حيت انا حطيتو في الاخر. دونك انا غادي نكوبيهم بجوج، غادي نمشي عند ديسك لوكال سي وغادي نحطهم هنا كولي. دونك فوالا يبقاو عندي هنا، حيت لو شومان سكريبت ديالي خصني اوبليغاتوار الفيشي CSV خص يكون عندي في لو ديسك سي. الوغ دابا شنو غندير؟ هذا سي با لا بين باش نكوبيوه هنا في السي، انا كوبيتو غير باش نحلو دغيا. دونك فوالا غادي نسيليكسيوني كاع لو سكريبت، غندير له كوبيي، وغادي نسد دابا الفيشي حتى هذا نسدو، ما عندي ما ندير به. غنخلي غير هادي باش نبقى نشوف واش كاين شي ديفيرونس. غنمشيو لهنا في الريشيرش ديال ويندوز، وغادي نديرو لا ريشيرش ديال باورشيل اي سي او اي اس او بليتو باورشيل اي اس او. فوالا غيتحل لنا. actualiser, le serveur va très lent. دونك فوالا غادي نجي لهنا، غادي نحل هاد الفناتر بحال هادي ولا هادي. دونك انا غندير كولي لو سكريبت ديالي. فوالا خصني نتاكد انني ما غلطتش في شي حاجه. فوالا دونك غادي نشوفو دابا هنا هاد لي زيتيليزاتور. دونك هو لو سكريبت غادي نشوفو لي زيتيليزاتور يتكريو هنا. نشوف غندير لونسي لو سكريبت، غنشوف واش عندي دي زيرور ولا داكشي سا مارش. Voilà, très bien. Qu'est-ce que tu fais de les messages? L'utilisateur user 1 a été créé.
2 a été créé, 3 a été créé, 10 a été créé. Avertissement, l'utilisateur avec le nom M. Amraoui déjà existe dans Active Directory. Vous voyez? Alors déjà, il y a un utilisateur Smith Amraoui. Donc il a fait une comparaison à la base de données de l'Active Directory. Donc il a trouvé que M.Amraoui, c'est un utilisateur qui existe déjà sur sa base Active Directory. Donc je vais créer une deuxième fois. Donc il y a un message avertissement. Donc voilà, c'est le rôle de ce script. ما كيديرش لينا لي دوبلون في لي زيتيليزاتور. دونك هنا دابا هذه الا مشيت درت اكtualiser جو في trouver que les utilisateurs ont été créés avec succès. Donc voilà هما 10 ديال لي زيتيليزاتور. دونك الا درت triage جو كخوا ما كاينش فلتر. فوالا دونك هو 1 10 2 3 4 5 6 7 8 9. الا مشيت عند هاد ليتيزور كليكيت عليه دونك فوالا غنلقى لو برينون اللي هو الفيرست نيم هو فيه يوزر واحد، لو نون هو جيستيس واحد، لو نون كومبلي هو يوزر 1 جيستيس 1، الادريس دو ميساجري دونك i.justice1@sdrnado.local. بالنسبه للادريس كان بامكاني نزيد دي شون اخرين فيهم ادريس لا فيل بواد بوستال ديبارتمون كود بوستال ايتترا، مي سي با لا بين في اللوكال ديالي انا ما عندي ما ندير به. فوالا هنا كنلقاو اليوزر نيم @sdrnado.justice @sdrnado.local. فوالا البروفيل ديالو عاوتاني نقدر اجوتي بليزيور شون، مي ليسونسيال هو هذا اللي درنا حنا دابا اننا نكرييو بزاف ديال لي جيتيزاتور في مره. وكيفاش تقدروا تجمعوا هاد لي زيتيزاتور كاملين. دونك ديجا مثلا في لي سو ديريكسيون ريجيونال كتكون عندهم لا ليست ديال كاع لي فونكسيونير، تقدروا تطلبوها من لي زي اس دي ار ديالكم، غيعطيكم لا ليست وفيها غتابليكيو دوك لي فورميل ديال اكسل باش تصاوبوا لي لوغين لي يوزر نيم و لي مود باس الا بغيتو. C'est bon, très bien. Donc, c'est la fin de la démonstration. Donc, on a réussi à créer plusieurs utilisateurs à l'aide d'un script shell en utilisant un fichier CSV. À bientôt.